اعطونا حقنا تاع البترول ومن بعد نتكلموا على حقنا في الانتخاب. حقنا راكم حالين به des comptes اللي في la Suisse. حقنا مديتوه الاليسا ومارادونا والشعب من 62 وهو الطلاب. حقنا يفرحوا بولادكم في واشنطن وفي لندن وفي باريس. واليوم تجوا تضحكوا علينا، اليوم تجوا تضحكوا علينا ويقول لك يحيوا الشباب. اليوم تظهروا لنا بوجوه ملائكة وغدوه توليوا لنا عقلية ابليس. وزير في الدولة يسب في الشعب، ما حاشا لا صغار ولا شياب. عيب عليك يا وزير، عيب عليك يا واحد الرخيص. حتى احنا ولاد الشعب ندافعوا على الشعب، ما محتاجين يدافع علينا لا رئيس حزب ولا نواب. هذوكم لاتين يبيعوا ويشريوا لكن بالدولار وال devise. البلاد اللي ماتوا عليها الرجال ها هم مادينها للذر، دايرينها العاب، والشعب دايرينهم تحت رجليهم ويدحسوا فيه تدحيس. يا اللي راك رايح لهيه، سول لنا على اللي ماتوا، على الصدق والاخلاص. وصل لهم السلام، قول لهم من عند كل الجزائريين. سول لنا على بومدين وعميروش، سول لنا على سي الحواس. كلهم ولادكم اليوم راهم محقورين. كلهم اللي كانوا في الثورة متدرقين في المغرب اليوم راهم نصبوهم علينا رياس. كلهم اللي كانوا في الثورة متدرقين في المغرب اليوم راهم نصبوهم علينا رياس. عصابة جابوها تتحكم في الملايين. ولادهم واحد يهبط من الهامر، الاخر يركب من المرسيدس، وحنا ما زالنا كيما خليتونا في 54. سولنا على بومدين، قولوا يا بومدين صاحبك راه جاب autorisation من Val-de-Grâce. قولوا راهم تحابوا هما واللي كنتوا البارح تسموهم المستعمرين. سولنا على بن بولعيد، قولوا يا بن بولعيد صاحبك اللي حارب معاك وقلت له موت مرفوع الراس، قولوا الحمد لله اليوم رانا مستقلين. قولوا استقلينا وحكموا علينا حكام يسبوا فينا يوميا، يسبوا فينا يوميا ويرخصوا فينا ترخاص. حكموا علينا قوم ما عرفناهم لا كفار ولا مسلمين. قولوا صاحبك راهم عطاو له خدمة عندهم، راه اليوم خدام عليهم كالناس، وكل عام يتفكروه بيدون زيت وشكارة سميد ويدير عليهم la chaîne يومين. كل ولادهم يبنوا لهم في الشاطوات، وولادنا راهم يبنوا لهم في الحباس. تتكلم فيهم كلمة يطبقوا عليك كل القوانين. قول لهم البلاد اللي حررناها من واد الصومام وجبل وراس اليوم راهم مادينها للذر يلعبوا بيها، حاكمينها شيوخ بعقلية مراهقين. قول لهم البلاد راهم قسموها نصاص نصاص، نص كلاو هما والباقي كملوه للرقاصات وذوك اللي يسموهم هما فنانين. لكن يا حكامنا التاريخ باب ذهب ماهوش نحاس. التاريخ يدخلوه الرجال بالمواقف، ما يدخلوش المجرمين. غير البارح برك كنا خير أمة أخرجت للناس. شوف اليوم كيف صبحنا موتى يتحكموا في اللي راهم حيين. هذه من عند النذير بالهوشات وناس طيب حمام قرقور، في خاطر شعب الجزائر من الآل الزاد حتى باللي هذا وين زاد، ويسقطوا الشكامين تاع النظام واحد واحد، باللي واقف باللي قاعد، وركز لنا على اللي راهو قاعد.